السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من دورة نوت جي اس للمبتدئين. في الدرس السابق كنا شفنا كيفاش قمنا سوبريمينا واحد الفيشي وبدلنا السمية لواحد الفيشي. في الجزء هذا غادي نشوفو كيفاش نزيدو دي باج لي هما دي باج HTML ومن بعد غادي نافيشيوهم. غادي نزيد واحد الفيشي جديد نسميه index.html. هاد الاندكس هذا غادي نعطيه غادي نزيد فيه هكذا، نسمي الباج اكوي. نجي هنايا مثلا غندير واحد الاش ان، وهاد الاش ان غادي نسميها باج داكوي هكذا. فدابا زدت لاباج ديالي، فدابا بغيت انا نافيشي هاد لاباج ديالي منين نفتح نحل السيرفر ديالي ولا نافيش السيرفر ديالي يكون في هاد لاباج هادي، يكون في السلاش هكذا، يكون في الاندكس، يكون عندي هنايا سلاش في السلاش. معرفتش فين هي السلاش. صافي مني مثلا يكون عندي سلاش هنا فغيافيشي لي هاد لاباج اللي هي لاباج داكوي. فباش نافيشيو لاباج غادي نحيدو هادشي، غادي نعاودو مرة أخرى http://create server. فغادي نكري السيرفر ديالي مرة أخرى، غادي نعطي الفانكشن كيما شفنا من قبل اللي فيها الريك والريس. هاد الفانكشن هادي غادي نعطيها باش ليسن البور اللي غادي نخدم فيه اللي هو البور اللي هو 3000. من بعد من عطيناها البور فين غادي تفتح كيف شفنا هادشي من قبل. فغادي نقول fs.read كيما شفنا ديجا راه شفنا read فايل. فكنعطي الفيشي اللي غادي نقرا. فالفيشي اللي غادي نقراو هو index.html، وحيت هو الفيشي فيه html فغادي نعطي التيب ديال التيب ديال الكاركتر. فغنقول utf8 غادي نخدمو utf8. وكنجي لهنايا وكندير الكول باك فانكشن اللي كتاخد الايرور والداتا. فهاد المرة غادي نخدموها بطريقة مغايرة اللي هي بالارو. فهاد الارو هادي جات في الاس كنظن 6 حيت انا في هادشي ديال فيرسيون ما كنعقلش بزاف، كنعقلش عليهم بزاف. فهاد الارو هادي مثلا انا جيت لهنايا، فإلا ما كنتيش كتعرف الجافا سكريبت فشوف الدورة د المبتدئين. فإلا جيت مثلا درت هنايا فونكسيون هنا وعطيتها نيم ودرت كونسول بوان لوغ وعطيت نيم نافيشي نيم. فإلا بغيت نخدمها بالارو فانكشن ولا اللي هي الفونكسيون ديال هاد كتسمى arrow فانكشن لأن هذا راه السهم هو arrow بالونجلي. فهنا ما عطيتش السمية ديال الفانكشن ماشي مشكل، بسنا غنعطيها السمية داكشي علاش راه داير لي هنايا بالحمر مثلا say hello. say hello. فممكن انني بنفس الطريقة ندير واحد الفونكسيون اللي هي say hello نفس الفونكسيون ونعطيها نيم وكندير الارو فانكشن هكذا. وكنقول شنو غادي دير كونسول بوان لوغ نيم. فهاد بهاد الطريقة هي نفس الطريقة اللي دايرين هنايا. فنفس الشي هاد سي هالو داكشي فهي نفسها اللي دايرين هنايا. فهنا فقط نسيت انا ما فتحتش الاخر وندير هكذا وهكذا.
فبنفس الطريقة يعني واخا هو أنا راه عطاني هنايا هاد الموديل كدا كداشي كدا كداشي ماشي مشكل، فأنا غير يعني بغيت نشرحلك. فبنفس يعني هاد الارو فانكشن هي نفسها هادشي اللي عندي أنا هنايا، هادشي اللي عندي هنايا هو نفسه. فهداك الشي علاش هنايا ممكن أنك سواء دير هنايا فانكشن هكدا وتفتح وتسد راه ديجا يعني مفتوحة ومسدودة، أولا تحيد هاد الفانكشن هادي تجي لهنايا ودير الارو أولا السهم وتديرلو هكدا. فهادي يعني كتعطي نفس النتيجة ونفس يعني يعني كتعني نفس الشي. فقط نجيب هادي واحد شوية لأن باش يجي الكود مقاد أورغانيزي. فدابا قلنا عطينا الفيشي اللي غنقراو اللي هو index.html. فدابا شنو بقالي؟ بقالي غير ندير كيف شفنا من قبل الريس.رايتس رايتس هيد. فكيف شفنا من قبل كنعطي 200 كنعطي هنايا التيب اللي هو content تيري تايب اللي هو التيب ديال يعني ديال لي دوني اللي غنافيشي. فحيت دابا غادي نافيشيو يعني HTML، فحتى إلا درنا يعني HTML ففعلا غادي نافيشيو HTML ماشي بحال يعني المرات اللي فاتو. وكنقول res.end يعني نقدر ندير res.write كيف شفنا من قبل داتا، اولا ندير res.end ونعطيها يعني مباشرة نعطيها داتا. فدابا انا هنايا درت res.write داتا كيما قلنا الداتا هي هادشي اللي عندي انا داخل يعني هادشي اللي عندي داخل الفيشي، وداكشي اللي عندي داخل الفيشي يعني index.html هو داكشي اللي كيتريكيبيرا في هاد الفاريابل داتا، داكشي اللي كتاخد هاد الفاريابل داتا. فغادي ندير res.end وغادي نسد. فغادي نجي يعني نإكزيكوتي لو فيشي ديالي. فهو قالك سيرفر ستارتد ات كدا كداشي. فإلا جيت دابا درت أنا أكتيفيزي فهي عطاني هنايا أكوي وهي باج داكوي. فغادي نتوقفو هنايا ونشوفو في الجزء القديم فين غادي نزيدو دي باج وحدين اخرين يعني، وغادي نشوفو كيفاش نتيستاو على اليو ار ال الا كان واحد اليو ار ال كذا افيشي كذا والا كان كذا افيشي كذا. فما تبخلش علينا بجيم بارطاجي ونشوفو الجزء القادم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.